السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. كنتمنى تشجعوا هذه القناة باللايك وبالاشتراكات ديالكم لانها كتجيب لكم شي وصفات مجربة. اليوم غادي نهضر لكم على الشخير اللي كيهرب منه كلشي. ما كتقدر تنعس لحدا ولادك لحدا مراتك او لا تمشي مثلا ضايف او لا ضيفه، سواء امراه سواء راجل. هاد الشخير هذا اللي كيضايقنا في الحياه ديالنا. الشخير، اول حاجه غادي نهضر لكم عليها قبل الوصفه، وهي المخده. مثلا قبل ما تنعس غادي دير المخده ما تكونش عاليه، لان المخده ملي كتكون عاليه وكيتهز لينا راسنا على المخده، الراس يعني كيف ما كنقولوا حنايا العنق ديال الراس من اللور كيكون عالي على المخده. حنا كنكونوا بحال كنتقجوا وكنبداو نشخروا. ثاني حاجه، قبل ما تنعسوا تنظفوا الانف ديالكم مزيان. كاين اللي كيتخنق في الليل، كاين اللي المسام ديالو ديال الانف كيتسدوا. نظفوا الانف ديالنا في الليل مزيان قبل النوم ونرتاحوا ديك الساعه ونعسوا مزيان. ثالث حاجه، نعس على جنبي اليمين، يعني ما نعش هكا على عين كفايه هكا على ظهرنا، نعسو على الجنب ديال اليمين. الله يحفظ هاد النعسه هذه اللي كتكون على الظهر كتكون شويه خطيره. بنادم يقدر يسرط لسانه، بنادم كتجيه ديك الشهقه معنيفك مسدود وما كتلقاش منين تنفس، وبعد مره كتبغي تشهق، الله يحفظ اللسان كيدخل للداخل. الله ينجينا يا ربي وينجيكم. ثاني الوصفه اللي غادي نقول لكم يعني هي وصفه الزنجبيل والعسل. وصفه الزنجبيل والعسل اللي هي وصفه يعني موجوده. الزنجبيل راه موجود عند العطار. كتمشي عند العطار كتقول له اعطيني الزنجبيل يكون خضر. الا جبتيه مثلا للدار كتديرو في الثلاجه كيتحتفظ بالثلاجه. كاين الزنجبيل اللي كنطيبوا به الطياب، وكاين الزنجبيل الخضر اللي كنحكوه وكنديروا به الوصفات. مهم لينا البرد، مهم السخانه، مهم نخلطوه مع العسل ندهنوا به الظهر لانه هو سخون. بالنسبه للزنجبيل كنجيبوه من عند العطار، كنحكوه في الحكاكه، وكناخذوا العسل الحر والحامض، كندمجوا كلشي مع البعض ديالو. ملي كنحكوه كنعصروه، ما كنعصروه ما والو، كنهزو يعني بالشتب ديالو بكلشي. كنديروه في واحد الكاس، وكناخذوا واحد المعلقه ديال العسل تنديروها حتى هي في داك الكاس، كنزيدوها في الكاس، كناخذوا الحامض حامضه او حامضه ونص، كنقصروها كنزيدوها في داك الكاس، كنخليوها. راه كيدي لك ماشي ما غتشربيش ديك الساعه في خطره، ولكن غتشربيه يديك واحد يومين ولا 3 ايام. نتوما ما غتشربوش الكاس كامل، غادي تشربوا 2 معالق 3 قبل النوم. دائما منين نبغيو نعسو نشربوا 2 معالق 3 قبل النوم، وكنغطيو هذاك الغطير ونحتفظوا به حتى اللي غدا نديروا فيه واحد اليومين صافي، اللي بقى لينا نحيدوه. هكا كنعاودوا العمليه يومين، سيمانه هكا ولا هذه ما كتبقايش كاع تشخري. واكيد مع المعلومات اللي عطيتكم في الاول، ما نعسوش نعاس معذب، ما نديروش المخده عاليه، ما نعسوش على ظهرنا، ما نعسوش على ما نديروش سميتو نقيو الانف ديالنا. وان شاء الله راكم يعني اللي واظب على هاد الوصفات هذه راه غادي ينعس مرتاح، لان الشخير تيضايقنا بزاف. اللي دوك الناس اللي كينعسوا حداك راه ما كيقدروش ينعسوا حداك، كيتزعجوا بداك الشخير. او لا تحشم تمشي عند ضايف عند الناس، ما لا مشيتي ضايف او لا مشيتي ضايفه عند الناس ما كتقدريش، كتخافي كتقولي عم نشخور، عم نصدع عباد الله، عم هذه كتضطري ما كتمشي حتى البلاصه، كتبقاي في دارك. يعني دايره عندك احراج مع ولادك اولا مع الزوج ديالك اولا مع الزوجه ديالك، وعندك الاحراج مع الناس اللي كتمشي لعندهم. هنايا كناخذوا واحد الاحتياط ديالنا اللي هي المعلومات اللي قلت لكم في الاول. المخده عاليه، ما نعسوش على ظهرنا، نقيو الانف ديالنا، ما نشربوش الكحول. يعني اللي كيشرب الكحول الله يعفو عليه ما يشربش الكحول في الليل حتى هو كيؤدي للشخير. ناخذوا هاد الزنجبيل راه دواء يعني دواء مزيان يعني راه كيعالج. هو والحامض والعسل، وان شاء الله بالشفاء العاجل. وما تنساوناش بالتعليقات ديالكم الزوينه اللي يخليكم علينا، وتبارك الله.